أئمتنا قالوا الإنسان من يموت كل شيء من جسمه يروح، بس يبقى شيء واحد بمكانه ما يروح، إلى أن رب العالمين يعيده من نفس ذاك الشيء. قالوا لهم شنو يا آل البيت؟ قالوا الطينة التي خلق منها، هاي تبقى مستديرة في قبره ما تروح. يعني بعبارة ثانية، اللي مات بزمن آدم وين اندفن؟ لليوم الطينة الأصلية التي خلق منها موجودة وين؟ في محل دفنه. رب العالمين يأمرها أن ما تتحرك من مكانها، تبقى بهالمكان مرابطة. رب العالمين يعيد من هاي الطينة اللي خلق منها. هسه هاي طينة مرئية غير مرئية، علم ذلك عند الله وعند رسوله، بس هاي تبقى ثابتة ما تروح ويرجع منها.